في يوم من الأيام كان في ولد صغير اسمه زيكو، عنده 8 سنين، بيحب المغامرات والأماكن الغريبة. زيكو كان دايما بيسمع من جده حكايات عن غابة عجيبة في طرف البلد. الغابة دي بيقولوا إنها بتتكلم، وكل الحيوانات فيها بتفهم وتتكلم زي البشر. زيكو ما كانش مصدق، بس فضوله خلاه يقرر يروح ويشوف بنفسه. فصحي بدري يوم الجمعة، لبس هدومه وخد شنطته الصغيرة اللي فيها سندوتش جبنة، إزازة مية وكشاف صغير، وخرج من البيت من غير ما يقول لحد. مشي ومشي لحد ما وصل عند سور الغابة اللي لونه أخضر غامق، وورا السور كان في شجر عالي قوي، والجو جوه الغابة كان ريحته مختلفة كده، كأنك دخلت عالم تاني. زيكو قرب من أول شجرة، وفجأة سمع صوت غريب بيقول: أنت مين وداخل ليه؟ زيكو اتفزع وقال: ماما، الشجرة بتتكلم. بس الشجرة ضحكت وقالت: ما تخافش، أنا الشريرة، أنا شجرة التوت، وكل الشجر هنا بيتكلم. أنت أول بني آدم يدخل هنا من سنين طويلة. زيكو بص حواليه، لقى الطيور بتضحك والسناجب بتتشقلب على الفروع والدب بيرقص مع الغزالة. اتشجع زيكو وقال: أنا اسمي زيكو، وجيت عشان أكتشف سر الغابة اللي بتتكلم. الشجرة قالت له: طب تعالى، إحنا عندنا حفلة النهاردة وهنحتاج مساعدتك. زيكو انبسط وقال: حفلة إيه؟ وقالت له: عيد ميلاد السلحفاة العجوزة توتو، وهي أقدم كائن في الغابة، بس في مشكلة كبيرة. زيكو قال: إيه المشكلة؟ قالت: في قرد اسمه شرشي سرق التورتة ومستخدي في شجرة عالية فوق الجبل. زيكو قال بشجاعة: أنا هساعدكم، بس إزاي نوصل له؟ الشجرة ندهت على طائر اسمه زيزي، طائر سريع جدا، وركب زيكو على ظهره وطار بيه فوق الجبل. هناك شاف القرد شرشي قاعد بياكل التورتة لوحده. زيكو قال له: عيب كده يا شرشي، التورتة مش بتاعتك لوحدك، دي بتاعت توتو. شرشي بص ليه وقال له: أنا كنت زعلان عشان محدش عزمني فخدتها لوحدي. زيكو قعد جنبه وقال له: بس كده؟ طب ما تقول تعالى نرجع سوا نحتفل كلنا. شرشي اتكسف وقال: طب يلا اجعوا تحت واحتفلوا سوا. وكل الحيوانات اتجمعت واكلوا تورته توتو اللي كانت تورته جزر لذيذه جدا. وفي الاخر الشجره قالت لزيكو: شكرا يا زيكو، انت بجد بطل، وبسببك الغابه كلها بقت مبسوطه النهارده. زيكو قال: وانا كمان مبسوط، وهاجي ازوركم تاني. وفجاه سمع صوت ماما بتندى عليه: زيكو، قوم من النوم يا حبيبي، اتاخرت على المدرسه. فتح عينه، لقى نفسه على سريره، وكأن كل اللي حصل كان حلم. بس لما بص جنب السرير لقى ريشة الطائر زيزي وحتة من تورتة الجزر. ضحك وقال: شكلي مش بحلم، دي كانت مغامرة حقيقية. يا أصحابي الصغيرين، بعد ما سمعتوا حكاية زيكو والغابة اللي بتتكلم، تعالوا نتعلم شوية حاجات حلوة. صفر، الفضول مش دايما وحش. زيكو حب يعرف الحقيقة بنفسه، وده خلاه يكتشف حاجات جميلة، بس لازم نستأذن من بابا وماما قبل أي مغامرة. 2، لازم نشارك ونحب بعض. القرد شرشي خد التورته لأنه كان زعلان، لكن لما عبر عن زعله أصحابه فهموه ورجع يشارك في الفرح. دايما عبر عن مشاعرك بدل ما تزعل لوحدك. 3، التعاون بيخلينا ننجح. كل الحيوانات ساعدوا بعض علشان الحفلة تنجح، حتى زيكو اللي كان ضيف جديد بقى بطل القصة. لما نشتغل سوا نقدر نحل أي مشكلة. 4، سنخ وابدأ من جديد. زيكو ما زعلش من شرشي وساعده يرجع للكل، وده خلى اليوم أحلى. السماح بيريح القلب وبيخلي الصحاب يزيدوا. 5، كل مغامرة فيها درس حتى لو كانت حلم أو حقيقية. كل تجربة بنعدي بيها بتعلمنا حاجة مفيدة. خليك دايما زي زيكو، فضولي بعقل، شجاع بقلب، ودايما بتحب الخير والمشاركة.